فاضي مشاعرك ليها تبقى فارغ من جوه. مين أقنعك إن ده اللي أنت عايزه مش هو؟ متفكرش كتير إنك كنت بريء في القصة، ده أنت وهمت نفسك بيها، خليتها من جوه. موت فيك بالبطيء وانت فاكر انها بتموت فيك عشان حبيتها من قلبك. لا دي زي نداها بتوهمك وبعديها بتاخدك الحضن عشان تغرق في دوامتها التوم. هترجع مجتش النهاية، لسه جاية النهاية الأوسخ. مفيش مقارنة بينها وبينك يا اسطى، فوق لسه في البداية، لسه ما كشفتش سوادها زي ما عملت فيها تعمل فيك، بس هي فترة. استنى اصلا انت جوا ضلمة ومش حاسس. فترة كنت بكتب بس مش فاهم انا بكتب عن ايه وليه والمين، مش عارف. حسيت انه فراغ معرفش ان بيني جيت اقول اخر كلمة في الفقرة. عشان تعيشها لازم تكون الاصلح مش الاقوى. القوة بتديك ميزة بس مش بتدوملك، وحلتها ممكن تدوملك. اصبر لفترة، هي فترة بتنزف عشان تداوي. الدنيا عايزة اللي يمشي، بس انت مش في الصورة. بسني انت عالمائدة. مجال البيان الحالي ان دي احسن فصولي. افضل مجبش شفت الدوشة والربكة اللي كانت فيا. دلوقتي حسيت بيك مستني اعرفك فضولي. سلكت كل اللي اتقال ده اتطبق عليا كله. طول قصة ونقوم نقرا الحدث، تويجي الخيبة بأوسخ مرض جوه الجسد. هي دي فلاش باك للأحداث اللي فاتت، بالعكس محصلك فيا عملت هي فيك نفذت الوعد. خلصت ودلوقتي بطلنا وصل لمشهد النهاية. أسمع خلصت وعايز حد ليها، فتح الشباك يشم آخر نفس ليه. أفندم همومه غلبته ودي النهاية في أصله. بفكر فيها انت اللي جوه اسطورة. انا لو سلمنا بعمرها ما تسيبنا الا ليها دنيا. تستغربش دي نهاية وعيك كانت زينا. سلمها الاول بكرة تحيا فترة بشر زي ما الطاحن، مش غير ضربات نور بعين. غيروا علينا ترود ضيق، مش جايبيننا ولا عندي مش جايين. الدنيا مش حلوة بطلع مهما يكون، ما تعيش هتموت.